أي حد عايز يبدأ أي حاجة، مش شرط الbusiness بس، أي حاجة عامةً، أي تاسكاية موجودة، أي شغل أنا عايز أعمله، إن شاء الله حتى عايز أعمل رحلة، إن شاء الله حتى عايز أعمل خروجة، إن شاء الله حتى هانزل أشتري لبس، عايز أعمل أكلة، أي حاجة أنا باعملها لازم باحدد لها هدف، والهدف ده ما ينفعش يكون هدف عشوائي، الهدف ده لازم يبقى له سِمة كده بيسموها smarter، لازم تبقى الأهداف بتاعتي smarter goals. يعني إيه smarter goals؟ smarter S specific، M measurable، A achievable، R relevant، T time bound، وE evaluated، وR rewarded. يعني إيه الكلام ده؟ S specific لازم يكون هدفي محدد، لازم إن أنا أقول كلام محدد، هدف بعينه. تاني حاجة measurable، لازم المشروع بتاعي يكون قابل للقياس أو الهدف بتاعي يكون قابل للقياس. achievable إن هو يمكن تحقيقه، ما ينفعش إن أنا أفكر إن أنا أعمل حاجة أنا ما أقدرش أعملها، ما ينفعش أقول إن أنا هدفي إن أنا أطلع الفضاء بكرة الصبح، ما أنا هاعملها إزاي؟ بعد كده R relevant، relevant يعني ليها علاقة بيّا أو ليها علاقة بمجالي أو ليها علاقة بحاجة تهمني أو حاجة تخصني. بعد كده time bound، time bound يعني يكون له مدة زمنية معينة، لازم أكون حاطط له start date أو start time وend date أو end time. E في الآخر evaluated، قابل للتقييم. في الأول إحنا كان عندنا measurable قابل للقياس، بعد كده عندنا قابل للتقييم، إن أنا أقدر أقيّمه، وأعيد حساباتي وأشوف إذا كنت أنا ماشي صح والّا غلط، والأهداف بتاعتي دي متوافقة معايا والّا مش متوافقة معايا. R في الآخر reward، reward اللي هو لازم إن الأهداف بتاعتي ترجع عليّا بنتيجة إيجابية، عشان خاطر أبقى ما عملتش هدف للا شيء، فبالتالي الأهداف بتاعتنا لازم تندرج تحت كلمة smarter.